مساء الخير، يتجدد لقائنا معكم على قناة زهرة تيفي، قناة المرأة الجزائرية، قناة المرأة العربية، قناة العائلة الجزائرية، في برنامجكم اليومي المعتاد وقيت مع عايدة وعايدة. مساء الخير عليكم وصحة رمضانكم، وإن شاء الله بالصحة والهنا، صوموا بالصحة والهنا. أنا اليوم راني معاكم نشارككم في الطياب، في الكوزينة، في الآخر، وتقعدوا معنا درك. خلاص والفتونا وحنا والفناكم. قبل ما تقول تشاركيهم، وشنو هو موضوعنا اليوم؟ الموضوع دوك نشوف، نشد ونشوف. ولي ان شاء الله خير. ان شاء الله خير. يا درا واش حتقولنا؟ قال لك ما يحبوش يجيبوا الاولاد غير زوج، غير زوج، يعني اللي ما يكثرش الدراري بزاف. قبل ما ندخلوا في نقاش موضوعنا اليوم، قولي لنا ما هو سؤال الحلقة؟ السؤال يعني سؤال سهل. في المهراز كي نديروا شطيطحه بطاطا، الله الله، في المهراز واش ديروا باش شطيطحه بطاطا تكون الله الله؟ السؤال راهو عندك، ما عليك الا الاجابة عبر ال SMS على الارقام الموجودة اسفل الشاشة. ان شاء الله تلقاي الحل وقيلا تسيبو. وما تنساش تربحي un bon كي تجاوبيه، تربحي un bon باش تشارجي التليفون، هكذاك تزيدي تتعلمي بزاف les recettes تاع الطياب. ندخلوا في موضوعنا، واش هذا الموضوع؟ الموضوع تاع الدراري. كاين اللي يحبوا الدراري بزاف، وكاين اللي يحبوا الدراري يقول لك زوج وبزاف. شوفي، اللي يقول لك زوج وبزاف لانه ظروف المعيشة تغيرت، اصبحت مختلفة. الام زمان كانت تجيب 4 5 6 7، نايمة جابت 7، وانت شحال؟ انا جابت 10، الله يبارك. 5 ماتوا وخمسة ما يعني دوقا قعدنا غير 4. خويا الله يرحمه. الله يبارك، الله يرحم اللي ماتوا. الله يرحمهم. اذا حبيتوا تشاركونا في هذا النقاش، هو حساس شوية، ما عليكم الا ارسال رسالة عبر ال SMS، الارقام موجودة اسفل الشاشة. شوفي، انا مجرد ما بديتي تتكلمي عن هذا الموضوع، لانه انا امومتي مجروحة جدا جدا جدا، فالحمد لله ربي يحفظ لي وليداتي. ولكن كي تتكلمي على امك وامي، كانوا ماكثات في البيت. ايه صح. شغلهم الوحيد هو تربيه الاطفال فقط لا غير، لا مسؤولية ولا. الجيل الحالي ويمكن حتى جيلنا احنا كنا نساء نتحركوا نربوا، يعني كنا، انا شخص مانيش حابة نهضر على نفسي، ولكن انا من الستات اللي لعبوا دور الام والاب. صعب جدا. شوفي، من اصعب الادوار اللي تقدري تلعبيها في حياتك انك تقدري تكوني. فجات عليا احيان قلت الحمد لله ما ولدتش اكثر، parce que فاحتمال يكون انه، وتزيدي تشوفي انه la démographie كثرت الناس الله يبارك، والمعيشه اصبحت مختلفة نهائيا. باش تجيبي لقمة عيشك انت لوحدك راكي تعذبي. شوفي لما يكون عندك اطفال، خاصة انه الجيل اللي احنا فيه قراو وكملوا قرايتهم ما لقاوش الخدمة، مازالوا لاصقين فينا. وكاين بزاف عايدة، كاين الاغلبية الناس اللي تقول لك بزاف اللي عندهم سواء طفله واحدة ولا ولد واحد ولا زوج، كي يكثروا زوج. ما تنساش باللي الا عندك الدراري بزاف، على كل حال الله يكثرهم ما شاء الله، ربي يحفظهم، ربي يحفظهم، نعمه من عند الله. ما نقولوش، ما نقولوا ربي يحفظهم، رانا نتكلموا على الدراري. درك الناس اللي راهم في البيوت ولا راهم يطيبوا يوجدوا في الشريطه واللي راهم يتصلوا بينا، كاين لكل بيت عندها زوج 3 4. شكون اللي اتصل بيك باش نكمل الهضرة تاعي؟ مازال نستنى، مازال. يقول لك الارقام اسفل الشاشة، ابعثوا لنا SMS باش نشوفوا ارائكم في هذا الموضوع. يقول لك لا انا ماذا بيا يكونوا عندي زوج، كي يكونوا عنده دراري نقدر على تربيتهم. التربانيه راهي صعيبة، ماشي الشارع هي اللي تربي. هذا مسيدهم، هذه عسيهم قرايتهم، هذه لبستهم، هذه بزاف حوايج، حتى المصروف تاعهم باش متطلباتهم تلبسيهم. اليومية. متطلباتهم اليومية اصبحت صعبة جدا. ودراري تاع دوك قعدوا يخيروا في اللباس. في كلش. لا لا، ويعاتبوك. ايه. بس نهاية جاتنا رسالة منين؟ هذه تقول لك عندي مساء 10. الانوار، وافيه من القليعه. انا محرومه، ما عطانيش ربي وحبيت نربي وراجلي ما حبش. شوفي يا بنتي، ربي سبحانه وتعالى هو اللي يعطي. يرزق. بالك له في ذلك حكمه. ان شاء الله ربي يكرمك، وحتى ولا ربيتي معليش، يعني ما فيهاش عيب. انا نقول مليح ولا تحبي الدراري وتقدري وعندك استعداد تربي. اسمحي لي اختي، وجهه نظري الشخصيه، حبك ربي كي راكي وحدك مع راجلك، التي براجلك وربي وحافظي عليه، ودراري يخلقوك في حياتك. بصح ما نكونوش يعني الصغير كيعمر الدار، كي الأطفال زينة تدخلي حياة الدنيا. يعمروا هما حياة الدار. ونحيي ناس القليعة، ما تنساش ناس القليعة عندهم الله الله طيابهم ومازالهم في التقليد تاع الزمان. او غالبها رمضان. إيه، وعندهم تعرفي واش نحب المعاجن تاع القليعه، في القليعه المعاجن ديالهم. Donc على بالك رانا ندخلوا تشوينه. تشوينه، معجون تاع تشوينه. انا كي نروح نحب ندير سفرجل. معجون نروح سفرجل. نشري دوق سفرجل، راه شوية ما راهش ينوض. فقود، إيه. الماء ما كانش، هو يحب الماء يكبر الله يبارك وديري المعاجن. Donc انا نحيي ناس القليعه ورانا ندخلوا على بالك في كل البيوت راهم يشوفوا فينا. المعيشة والتربانيه صعيبة. صعيب. كاين الاغلبية من الناس اللي عندهم الدراري بزاف، واش تربيهم؟ يخرجوا للشارع كيما الشارع. الام tellement تعيا وحدها، راجلها راه في الخدمه، ما يجي مسكين يقاحر هذيك القفه، كي يروح يشري كيلو بطاطا يصيب البطاطا يلهبت، يقول واش يكفي كفاي، عندي 7 دراري، يلزم لهم كيلو بطاطا، يلزم لهم زيادة. لا لا، حتى كي يدخل للدار ويسيب باللي ولادو اللي رباهم وكبروا باش يخدموا عليه ما لقاوش خدمة، هذه حاجة تقتل. السنة نشوفوا مساء الانوار. يا درا. أه؟ لا، هذه وقيله قريتها تاع وافيه من القليعه، هاكي وليتي لنا يا وافيه من القليعه. زيدوا نستناو، بعثوا لنا SMS باش نشوفوا رايكم، الارقام اسفل الشاشة. تكلمتي على والدينا كي كانوا زمان والدينا. شوفي، درك راه يعني نقولوا الحمد لله كلش راه يعني واش تحوسي كاين، بصح متوفر. ايه، بصح الإمكانيات وراهم. المعيشة راهي غلات. الامكانيات وراهم، يعطيك الصحة. المعيشة راهي غلات. صحة رمضانكم. انا ربيعة من مدينة وين؟ عنابه. عنابه. عندي عنابة. بنات وحبيت نزيد، عجوزتي راه واقفة لي ما حبتش. شوفي ولا راكي على قدر. لا لا، الطفلة مليحة، غير زيدي يا بنتي. لا لا. ملاح البنات. هذه طماعه. هذه راهي تحوس على الولد. سنة جاني. عندها البنات، قالت لك عندي جاني البنات، donc SMS تحوس وقيلة. على الولد، concurrence. ان شاء الله يا ربي يكرمك بالبنات مليحة. الطفلة مليحة. الطفلة. الطفلة مليحة. حسنه وش مليحة للامة. ايه، نقولوا والدينا حنا زمان كي سنة ماشي غير 10، كاين اللي وصلوا الله يبارك الصلاة على النبي يوصلوا حتى 17 الصغير. ايه كاين. كاين. وعلاش؟ خاصة هذوك اللي كانوا يتزوجوا 3 4 رجالة. لا لا، كاين ام وحده. أم وحدة تجيب. ام وحده. هذوك خلي هذاك سمعنا بهم. هذاك اللي يتزوج بالزوج 3 عايدة يكون عنده المال باش يكفي باش يربي ولادو واش ولادو، عنده. C'est vrai. Mais كاين النساء اللي يولدوا ب 13 ب الله يبارك، 14. سمعنا. يولدوا ويخرجوا، يعني ويخرجوا كامل ساجين. Mais بصح دوق العصر تبدل والمرأة كانت قاعدة في الدار. شحال عندك دراري مدام عايدة عبابسة؟ حبيبتي لو كان ماذا بيا نقول، على كل حال نقول لك عندي 2 ولاد، ولكن أفضل أنه ما نتكلمش parce que أنا أمومتي مجروحة جدا جدا جدا. أنا من الأمهات اللي عانيت، فعندي ولدين. ربي يخليهم لك. يسلمك، ربي يحفظك. قلت لك الأم حنا الأخرى والأغلبية النساء تاع زمان كانوا يموتوا لهم، كان اللي يموتوا بالحمى، كانوا ما يعرفوش، donc شوفي، يموتوا tu as لهم. tiré mais بصح un sujet كانوا tabou. Oui, كان un sujet tabou. Pour moi. ايه. فربي يقدرني ونكمل معاك parce que. وعلاش حنونه؟ وعلاش كي تكلم؟ يمكن تسمحوا لي يا ناس، يمكن تحس بيا الام اللي ربات وحدها. كاين بزاف امهات اللي لا رباو لا، وحدهم. انا عندي ابني تسرق مني وهو صغير. ايه، هذه صعيبه. سرقوه لي، 30 سنة وانا نبكي عليه، فكل ما تجي. بصح سرقوه لك، est-ce que سرقوه لك باباه. ولا باباه. داه؟ باباه. داه. باباه داه. mais بصح وليدك هذاك بصح من غير يكبر يحوس على بسم الام الله ديالو. ما شاء الله، رباه احسن تربيه. وراهو في امريكا، il est graphic designer، اتصالاته معايا. راكي تشوفي. بصح لا لا، بصح هذاك الاحساس كبدة تاع انك الصح، الكبدة. تعيشي محرومة من ابنك صعبه، ولكن الحمد لله يعني عوضت حبه مع اخوه، وعلى بها ما حبيتش نزيد الدراري، ما نزيدش. يا درا اللي راهم يشوفوا فينا واش الشريبه تاعهم؟ اسمعوا، ردوا بالكم، حنا رانا نهضروا على الدراري، حنا نخافوا عليهم، حنا رانا امهات. انا راني جده، ولادي كبرتهم خلاص، mais راني دوكا كبرتيهم جدة. بالعصيده. آه، كبرتهم بالعصيده. انا تاني. كلا ولادي العصيده. أنا تاني. شوفي واش تربيت انا، مديت لولادي. حتى هذيك شتي زمان البيخه تاع الكمون. تاع نديروها لهم. الكمون. في ايه. même حتى ديريها هكذا كموسه تاع الكمون، كي تشوفي ال bébé هكذا الصغير يخرج في الرغاوي والاخر، ديري له هذاك الكموسه تاع soit ديريها زيت الزيتون، soit ديري لها المزهر. Parce que المزهر، كي كان المزهر مزهر. باش تحبط له الحمى. لا لا، باش نحي له هذاك إيه، l'aigreur. L'aigreur اللي هاو طالع حابط طالع حابط، دوك راه بالدواوات و ايه دوك انا كنت ربينا ولادنا ندير البيخ هكذا. نموت على، وكنت ندير الماساج تاع زيت الزيتون. إيه، هذيك. ولادي في زوج. هذيك ندلكوهم الصغير كي يزيد. لا، جاتنا ندلكوهم. شوفوا شكون عيط لنا، دوك يبداو على شاكي تبكي يا عايده. بسم الله، صحة صيامكم يا العزيزة، يا عمري بكيتيني وانا ويما رانا في الكوزينة كنا واقفين قعدنا. لا لا، وقفي حنونه وكملي طيابك. الحمد لله الحياة استمرت وهذا هاكي تشوفي يا عايدة. هذا قضاء الله، انا راضية بقضاء الله. حبسوا الكوزينه، دوك بكيتي لا. الناس. لا، دوك نغني حبيتي لكم معاها. تبكيهم. شفتوا ندير لهم حاجه، انا بودميعه، يعرفوني بودميعه. وشوفي اللي حرك دمعتي، يعني لو كانت تسقسيني، pardon مانيش حابة نهضر على نفسي، بصح لو كانت تقول لي اكثر شيء عملتيه في حياتك وشنو؟ نقول لك بكيت بزاف. بزاف بكيت في حياتي. شوفي، ولا اليوم فيها 24 ساعة نبكي واقيلا 20 ساعه، وخدمت شغل تاع الدار بزاف. الدمعة تاعك سهله. إيه، خفيف. دمعتك خفيفه. Oui. Bon، نسقسيو شوية الناس راهم يشوفونا عايده. اليوم يا درا واش طيبوا، كل وحده واش دارت، كل دوك وحده تقول لك دارت الشوربة والبوراك. هذاك البوراك، البوراك يلزم نوجدوه. كاين خطرات كاين الناس اللي ما ياكلوش البوراك، يديروا des pizzas في مازلنا بلاصة مستنيين البوراك. اجاباتكم على رسائل الارقام اسفل الشاشه. نحبكم، ما نحبش ان الجمهور يتاثر معايا parce que نحبه. راني ندير في شطيطحه بطاطا وراني ندرس، ناديه من سيدي عيش. واش درستي؟ Alors عندك الاجابة تاع الشطحه بطاطا. كل واحد شطيطحه بطاطا كيفاش سلامنا يطيبها. الناس سيدي عيش. كل واحد شطيطحه بطاطا كيفاش يطيبها. عاد كيطيب فيها هذه. العاصمه، كل واحد كاين اللي كل واحد كيفاش يطيبها. ما نعطيش الاجوبة parce que هما اللي يحوسوا في المهرز واش ديروا باش ديروا شطيطحه بطاطا الطيب بالطبع والشان. لا بالك حنا كي نقولوا واش يما واش راح نطيب، إيه، هاي البطاطا، ديري شطيطحه بطاطا، البطاطا تاع القلالين. بصح دوقا شوية بطاطا غاليه، وكانت عندنا انواع من البطاطا. كي نطيبوا بطاطا باللحم، هاي تبان بطاطا باللحم. بطاطا Bon. بالفليو. دركا اسمعوا راني بطاطا بالفليو، هضري عليها. بالفليو، نموت بطاطا عليها. ياكلوا يحبوا إيه. بطاطا بالفليو. انا نقول النساء تاع اللي راهم في البيوت وراهم يوجدوا في الفطور، رانا نتكلموا اليوم على الدراري. بالكو. بالكو بالكو على ولادكم يا ناس، بالكو، لا خاطر بالك تقولي له انت تزعفي راكي ساعة لاتية مع ناقصة بعيد مع الشر. فطورك، تقولي له خرج لبرا تلعب، هذه حاجة ماشي مليحه. لا لا، يحكم كتاب يقرا، انت طيبي فطورك بالطبع والشان حتى يجي مولا بيتك، وجدي هذيك الطابله، ومن بعد وليداتك تعودي كي يتلموا بك. الدجاجة وطمي وليداتك. هذه هي، زيدي كملي. شتي كي نبكي تجيني هذيك السعله. وانت واش داك تبكي حتى راكي تسعلي؟ شفتي؟ هيا دركا. هاي جاتني رساله، سختي. ايه نسيس على نهار كامل يتعاير فيا. والله ماشي معايره هذه. انا كبيرة عليك. يا عمري يا عمري. طاهر من أدرار، حتى انا يما ما نعرفهاش، عايشه في فرنسا وانا نحس روحي وحدي. روح ليماك ولا قدرت تروح لها، ولا قدرت تاخذ وليدي طيارة وتروح ليماك روح لها، parce que بالك تقول يماك سمحت فيك، عمرها الام ما قلبها تسمح. جافي. مستحيل تسمح الام في الاطفال الا في حاله نادرة ولا صابت روحها في الشارع تقول لك نعطيهم لباباه ولا يتمرمدوا معايا، وهذه الاشياء رانا نشوفوها بزاف. ولكن ربنا ما يحكم على اي انسان في حرقه الام في كبدتها وعر. كاين تحياتنا الناس ادراري. لا الصحراء دوقا يكون ما نعرف الا راهي السخانه ولا راهي البرودة. كي نتكلموا على الدراري حنا ما نقولوش كاين اللي يحب الدراري بزاف، ولا غير هذا الجيل كاين يعرف اللي يفكر. ربي ما عطاهش. شوف هذا الجيل يعرف يفكر، تقول لك واحد زوج اني عايشه نكبرهم يا منعش، parce que شوفي ما تنساش باللي الوقت اللي رانا فيه، سمحي لي مانيش حابة نقطعه، الوقت اللي رانا فيه رانا نظلموا في ولادنا، نظلموهم. شوفي يا عايدة ربي يكمل لك طبعا. انت حاله مليحة لانك حاله عشتي في بيت مستقر، الزوج والزوجة والاطفال، كي تجيبي اربعة كي تجيبي خمسة. لكن فكري في هاد الست البنات اللي راهم يتلقوا، هاد النساء اللي راهم يتلقوا، على بها نقول للمرأة بالكي فكري مليون مرة في الطلاق إذا كان عندك أطفال. صح صعيبة. ها صعيبة هاي. معليش بصح وإلا حبي شوفي تتحملي العذاب تاع الراجل في البيت ولا تتحملي العذاب تاع ولادك وانت متشردة بأطفال، شكون بيك؟ يقول لك زوج وامهم شكون يلمهم؟ نقول لك بولادك ما يلمك حتى واحد صدقيني. ناس زمان كانت الطفلة المراة طفله كي تتزوج وتروح لدار مالين راجلها كي يكونوا عندها الدراري هاي تداوس بالك مع العجوزة ولا راجلها قبيح يضربها ولا واش، تروح ترفد ولادها وتروح لدار باباها. باباها واش يقول لها؟ يقول لها لا لا يا خليني نكمل عيده سناي ومن بعد قراي. سناي دوك نردك. قولي لها روحي. alors هذه ليديا من تيزي وزو قالت قولوا للجمهور يدعي لي، حبيت الدراري وربي ما عطانيش. روحي يا بنتي الله يفك حزامك، روحي يا بنتي الله يعطي لك بالتوام. شوفي ما ولا تاخرتي ان شاء الله يعطيك بالتوام. قولوا امين، رانا في شهر معظم ورانا قبل الصيام، كل صائم يدعي ليديا من تيزي وزو ان شاء الله ربي يفك حزامها. ما تخافيش ان شاء الله ربي. كاين اللي بنات اللي نايتهم ثقيلة، كاين اللي يتزوجوا 5 6 سنين ما يولدوش ومن بعد يولدوا، وبالك هذوك اللي يجيبوا les triplés les jumeaux. كاين اللي يجيب les triplés، les triplés les jumeaux. ايه bon كاين السيتيني واش كنت رايحة نقول؟ كنا نهضروا على الاطفال بصفة عامة اللي كنت تتكلمي على نقول لك باللي المراة طفله كي تتزوج وتروح لدار مالين راجلها، بالك الراجل يكون قبيح ولا مزبوط ولا يضربها، يعني واش دير هي؟ تمل، هي ما تسمحش في ولادها، ترفد ولادها وتروح لدار باباها. اصبحوا ضحايا. بصح باباها واش يقول لها؟ يقول لها انت مرحبا بك ولادك ما نخصهمش، انت نرفدك بصح ولادك رميهم لباباهم. exactement. donc شكون اللي يضيع هنايا؟ هذا هو ما تضيع لا الام ولا الاب، يضيعوا الاطفال، يعودوا متشردين. هذه هي. donc درك المراة راهي تخدم. المراة زمان كانت مستورة ما تخدمش، القديان يجيها حتى للدار، كانت بعزتها وكرامتها. دوك المراة يلزم تعاون راجلها. donc تقول لك انا ما نولدش بزاف، نولد طفله باش نقريها ولا ولد نقريه باش يخرج في المستقبل يعني قاري. ماشي لو كان تولد بزاف شكون اللي رايحة تعس هذاك ولا هذاك؟ دوك النساء راهم يطيبوا، انا الاغلبية من النساء كاين اللي قاعدين في الدار، كاين اللي يحبسوا الخدمة، يدها راهي في الطياب voilà، وكاين ويدها راهي في ال biberon. كاين دوك كيما انا نهضروا، يدها راهي في الطياب ويدها في ال biberon، في ال biberon. ولا تقول للولد يا ولد ما تدورش منايا، ادخل روح احفظ الدروس تاعك. هذه صعيبة على بالك، طبعا صعيبة بالبزاف. على بها كي نقولوا واحد ولا زوج تقول لك على خاطر ناس زمان العجوزة واش تقول لعروستها كي تولد واحد، تقول لها ايه يا بنتي الا جابت طفله، ايه زيدي لها خوها، تزيد خوها، تجي إيه طفلة. زيدي له اختها، اختو تزيد، وهي رايحة حتى تصيب روحها سبعة ثمانيه. شوفي والله غير نحكيها هذه، ما تحكي لي والله مسكينه. العظيم. يما الله يرحمها. الله يرحمها. تحكي لي تزوجت مع بابا، على بالك جابت الولد الاول، هو ال deuxième. البكر. فرحان شاوي، جابت له زوج ولاد. إيه. ومن بعد بناته هذه الاولى طفله، ال deuxième طفله، troisième طفله، quatrième، cinquième. قال لها حبسي، لو كان نستنى معاك 100 سنة ما تزيديليش الولد في نعيمه، حبسي لي. alors نسينا، جاتني رسالة وهاني ناسيه يا زوج، هي اللي شدتني في الهضره. السلام عليكم، سلطانة من بجاية. السؤال لعيدة قشود: شحال من مرة زوجت وشحال عندها دراري؟ حنونتي، والله العظيم نسلم على ناس بجايه، الله كاين الله. رسالة ثانية. إيه كملي. بجايه، انا يا عمري انا راجلي هو الاولاني. بسم هو الله ما شاء الآخر. الله، بسم الله ما شاء الله. هذا ما كان حنونتي، هو يدفني وانا ندفنه الا كتب ربي. بسم الله ما شاء الله. والثانية تقول لك غنية من بابا علي: إذا راكم قراب جوزوا تفطروا. يسلمك يا العزيزة، ربي يحفظك، ما راناش بعد. انا مانيش بعيدة على بالك، انا فوقك، انا في قشاطله. نسلم على ناس قشاطله وناس حاوله. انا نسكن في قشاطله، ما انا نجي نفطر عندك. شفتي؟ حنونه. انا تاني هي تروح وحدها. بعيد. عمرها ما تديني، على بالكم ما تدينيش. لا لا، نديك معايا. المهم. إيه؟ وجدي لنا، واش توجد لنا؟ قولي لي. يا درا اليوم واش اليوم يطيبوا؟ نفطر في بابا علي. ايه شوفي لا عرضت ناسك دارت الله الله، سوا درتي الشطيطحه سوا درتي المتوم، ولا انا نحب المتوم، على بالكم انا نحب المتوم. donc bon المتوم شوية اللحم شوية غالي، mais نديروه مرة على نديرو مره. ديك la viande hachée تاعها. نوعو. معليش. يا درا دوقا راهم مساكن راهم يشوفوا فينا حنا دوق على الدراري، راهم يخموا وتقول لهم دوق يعيطوا لولادهم: راكو تشوفوا واش راهم يقولوا، اسمعوا عيده وعيده واش راهم يهضروا عليكم. انا نقول لكم برك ردوا بالكم، ردي فطورك بغردك، والدريريات حطيهم حنونه في البيت، واحد يقرا واحد يلعب. عندك حاجة برك بالك بالك برك يدخلوا لك للكوزينه ويصرى الحريق ولا، parce que الكوزينة راهي صعيبة صعيبة صعيبه. بعد الدراري أنا كي يكونوا يدوروا. أنا نصيحتي مختلفة. أنا حبيت نبعث نصيحة للمرأة: يا أختي شوفي الوجه الله، ولا عندك الدراري بالك تتلقي، même ولا كان راجلك monstre، استحملي على دوك الوليدات باش يعيشوا مستقرين، باش يكون عندنا جيل مستقر، parce que ومن بعد تدخلي في الامراض النفسية وتتعبي. كاين شي امهات كملي كملي على ما نشوف الرساله. إيه كاين شي امهات اللي يرميو ولادهم، يقولوا لهم روحوا للشارع. تعرفي الشارع درك رجع صعيب، ماشي كيما حنا كبرنا وهذا الجيل هذا. الشارع رجع كبير واعر للدراري هادو، يتعلموا بزاف حوايج في الشارع. شوفي الدراري تاع زمان. سمحي لي، هذا إيه هيا حمزة من روحي. كندا. باش ما ننساش الكلمة نكملها. إيه قال لك حمزة من كندا: راني مدمن بكم، الله يبارك فيكم وصحة فطوركم. يعطيك الصحة يا حمزة. الله يسلمك. وسلم لنا على بناتنا المغتربين في تما في اللي راهم كندا. في الغربة. في الغربة هو كامل. راهو في كندا. هو راه في كندا. قال لك والفنا. كندا دوق البرد يا درا. خلاص انا رمضان بدينا تاعكم، انا إيه. بدينا نوصلوا، هم طوالوا رجلينا. قلت لك الأطفال، إيه. الاطفال حنا كنا ما نخرجوش. انا كنت نشوف الدراري كي يخرجوا لبرا، كي يدخلوا للدار يجيبوا كلام الشارع يدخلوه للدار. طبعا. وهذه من التربانيه، الكلام الشارع يقعد في الشارع ما يدخلش بين العائله. هامك مجمعين هكذا حتى تصيبي واحد يخرج لك بكلمه. هذه هي. شوفي وعلاش كيكونوا دراري بزاف الامهات ما يقدروا لهمش، بعدين اللي عندهم الضيق، نقولوا المعيشة غالية، معيشة غالية، لبستهم، قرايتهم. شوفي مساكن غير ما كيروحوا وقت المدرسة كي يكونوا في العطلة ومن بعد يدخلوا هادو ادوات حنونه، كاين ادوات donc كاين أختي البنات شوفي اللي راهم في الزنقة راقدين يرقدوا. وحضنا الدراري في ايه وراني نشوف كي شتيهم. bon الفقر الفقر شوفي بغض حتى النظر، بصح رغم الفقر مسكينه تلوجعي. راهي محافظة على دوك الدراري. ايه انا نشوف الام على بالك، شوفي ربي خلق حتى الحيوان. حتى الحيوان يخافوا على ولادهم. القطة شوفي واش دير على كي ولادها. القطة، كي كامل الحيوان عندهم الضنا غالي. عندهم الريح هذيك ربي ما عطالهمش العقل، بصح عطالهم الحنانه. الحنانه، exactement. ويخافوا على ولادهم. oui، يخافوا على اولادهم ويحبوهم. الام مستحيل، شوفي، مستحيل الام تفرط في ولادها. وإلا لعبت فيها قويه. احيانا نشوفوا حالات وين تقول لك انا ما نسخسش الدراري، انا رميتهم، بصح من جواها صدقيني راهي مقطعه. وكاين اللي ربي ما عطالهاش، راهي هذيك تنشوى وتنحرق. bien sûr. بصح كاين اطفال اللي ما عندهاش، ضنايتها ثقيلة ولا ربي ما رزقهاش. كاين اطفال اللي تقدر تديهم. بالعسل. المراة اللي ما عندهاش مأوى وما عندهاش دار وما عندهاش خدمة وعطات ولادها لباباهم، نحييها، تسمحي لي. ايه، على خاطر ما تقدرش، وين راح تسكنهم؟ هو قادر عليه. بسم الله، سنين نسمعوا هيدا على بس على جالك ولادي عايروني الناس. صليحه تشقل، اي بروح حبسي تشقل على متي تاعي على جالي انا خلاص انا عايدة عبابسه. صليحه تشقل زمان، بصح بطلي تشقل، واش ديري بالتشقله؟ ما تجيب لك والو، سكتي. هذيك صالحه كانت دلالة تبيع الصياغات، معيشة ليتيمات، تشقلل على جالهم. بصح انت علاش تقلي مع راجلك وولادك؟ خليهم يعايرك، ولا تشقلي تخليهم يعايرك، صح فطورك. بصح راني نشوف الاغلبية ما راهمش يبعثوا لك على اللي انا عندي شحال الدراري انا عندي وراني كاين اللي يقدر لهم، راهم غير يهضروا لك يعني. لا، انا كنت اتمنى ان تشاركنا واحدة مثلا يتشاركوا معنا مرت بهذه المرحله. او ما تنساش باللي، شوفي، انا كنت حاكمه في سفارة الجزائر في القاهره، كنت حاكمه الشؤون الاجتماعيه. واش كاين يجيني les cas تاع البنات اللي يحاوزها وينحي لها وليدها، اش كان. bon، معظمهم رجعتهم لرجالهم والحمد لله، راهم زوجوهم وخلاص. بصح كاين اللي تعبنا في المحاكم باش نرجعوا لهذيك الام ابنها. شوفي، c'est un sujet très tabou. شوفي، كي تدنا للطفل، الطفل راه صعيب، الطفل الصعيب. كي نتكلموا على الطفل، الطفل ما راه ساهل. الطفل مستقبل البلد. إيه، مستقبل البلاد. يلزم كي يكون الطفل في المستقبل للبلاد هذه، يلزم تعطي له المدارس التربويه، تربيه حتى يعني ماشي غير حنا اللي نربي ولادنا، الشارع يلزم كي يخرج الشارع. زمان كان الجار يربي. الشارع هو اصلا ماهوش متربي. عيده، حنا زمان كي الطفل نبعثوه للمدرسة نقولوا له المعلمة هي الام ديالك، الام الثانيه، parce que تربيه. من شافوا ولاد شفاي زمان في المدارس كانوا يعطونا واحد الجملة قعدت محفورة، يقول لك الام مدرسه، اذا اعددتها اعددت شعبا طيب الاعراق، يعني اصله طيب. اصله طيب. إيه؟ المدرسة تربي ماشي تهيج. شوفي طفل 5 6 سنين، واش خالته ça va، c'est très grave. يرجع راجل قبل الوقت. يا بنتي، حاله في منتهى الخطوره. صح، هذا الهم عايده. ولادنا ماشي غير حنا اللي ضيعناهم. الدراري اعطي لهم باش يترباو. دركا بالك الجار يزقي على الولد، وليد جارو، يعشيو في دار الشرع ويتضاربوا، وهو الجار يربي. الجار يربي، دوك شكون الجار اللي يربي؟ الاخر ما يحبش على وليدو. انا كي نشوف وليد جارتي ضايع ولا طفله نشوفها ماهيش مليحه، نقول لها يا ذهبي. يعملها في هذا التليفون. واش به؟ دلال من دالي ابراهيم، سقسي عايدة اذا تعرف كش وحده تدلك. واش تدلك؟ على سعدي على حنا نهضروا على الدراري واليوم رمضان، نهضروا على الطياب. استنى استنى، وقيله هذه تدلك تاع الولاده. تاع زمان، تاع الولاده. إيه، هذيك زمان يا بنتي. ولا تدلك العجين، فهمينا يا اختي. لا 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 لا، لا تدلك، هي تتكلم على الدليك. الدليك يا بنتي هذاك الزمان الزمان. كانوا يقولوا يقلبوا لها الماضي. إيه. ودوك رانا في فعل الامر. دركا كاين الله الله اطباء، كاين بزاف حوايج ما شاء الله. الجزائر راهي حنا بلادنا العلم راه قوا. كاين même le in vitro. ايه، كاين بزاف، mais بصح باش انا ما نعرفش شكون اللي لك يا بنتي، والله على بالي. غدوه تكملي لهم. خلصت. لأنه حصتنا اوشكت على الانتهاء. شتي. شكرا، اسمحوا لي ولا طاحت مني. شوفوا، ولفوني انا بودميعه، كل ما تجيني حاجة توجعني. صحة فطوركم. صحة رمضانكم، صحة شريبتكم، وصحة سحوركم وصحة فطوركم، وإن شاء الله نتلاقاو غدوة إن شاء الله في نفس الوقت. نتلاقاو في نفس الوقت مع عايدة عايدة وعايدة. بقاو على خير، صحة فطوركم.